اعكس له ده ويتعلم الاحجام من الصغير للكبير. بس كده لا، ده انا كمان اثناء النشاط ده هشتغل على المهاره السمعيه. يعني ممكن اقول له this is big big big, this is small small small, this is big big big, this is small small small. يعني الكلام اللي بيتردد قدام الطفل وهو مشغول في انه يرتب الحاجه دي اللي هيخليه بطريقه غير مباشره ممكن وهو قاعد كده في اي حته يقعد مع نفسه يقول this is big big big, this is small small small. وانا بكده اكون اشتغلت على مهاره المعرفيه والمهاره السمعيه وكمان المهاره اللغويه. طيب هل الوسيله دي ما فيهاش الوان؟ لا، فيها الوان، وانا هنا اعرفه كمان عن طريق الوسيله دي الالوان. انا طورت المهارات البصريه، شايف الوان وشايف حاجات بتتركب، وكمان المهارات المعرفيه والعقليه والمهارات اللغويه عن طريق ترديد الكلمات بتاعه السونج البسيطه اللي انا قلتها معاك. بس كده هو ده استخدام الوسيله؟ لا، ده انا ان شاء الله هعرف ازاي نستغل الوسيله دي في صعوبات التعلم.